البنات، جيت جبت لكم الجديد. هاد المرة هادي بغيت نشارك معكم خاتم ديال ال mariage، شي حاجة لوكس، شي حاجة top l'expert، اللهم بارك. وهذا راه لكم كاملين. عليك والو اختي، وتلبسي وديري هذا الخاتم هذا بجاد الله. وهذا الشيء لا طولتي، الصيف الجاي ان شاء الله قريب تسمعي زغاريش في داركم وتجيك الفرحة وتنسيك في كاع اللي فات عليك وتفرحي بجهد الله. زيني النية وقولي يا ربي يا ربي. يلا راه عليها شي تزغريته. بالنسبة للعريسات ديالنا، خليكم مع الفيديو. انا اللهم بارك، السلعة المليح top الكركاع. بالنسبة لل mariage جبنا احسن واجود ما كاين في الخواتم، احسن ثمن. الاميرة ديالنا، ها انت اختي، اشكال انواع، شي حاجة ليكس، اللهم بارك. ها انت مزوجه، هادو راه فيهم taille ات، اي وحده راه كاين القياس ديالها، فيه 6، فيه 7، فيه 8، فيه 9، فيه 10، كاع القياسات عندي موجودين. نتوما اللهم بارك، في السلعة راه زوينه، كنجيب لكم احسن ما كاين. مع نتوما زوينين، راه vraiment نجيب لكم شي حاجة زوينه. والثمن اللهم بارك، الثمن ديال الدراوش، كلشي غادي يلبس، كلشي غيتكسى. مرحبا الناس اكادير، مرحبا الناس سيكيوين خاصه، مرحبا بالجميع. وبالنسبة للثمن، الثمن غادي يرضيكم كاملين. اللي بغى شي حاجة يدوز عندي الخاص.